बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफ़क़्क़िहु फ़िद्दीन। मख़्तूम बिन्नून। عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ناركم جزء من 70 جزءا من نار جهنم. قيل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن كانت لكافية؟ قال فضلت عليها ب69 جزءا كلهن مثل حرها. متفق عليه مختوم بالراء. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الرمي خير ما نهوتم به. رواه الترمذي رحمه الله مختوم بالباب. عن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بابان معجلان عقوبتهما في الدنيا والآخرة البغي والعقوق. رواه الحاكم في المستدرك مختوم بالقاف. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قومي فأوتري يا عائشة. رواه مسلم رحمه الله مختوم بالشين. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الشهر يكون 29 ويكون 30 فإذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا فإن غم عليكم فأكملوا العدة. رواه البخاري مختوم بالدال. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. رواه مسلم رحمه الله مختوم بالراء. عن علي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رحم الله أبا بكر فإنه زوجني ابنته وحملني إلى دار الهجرة فأعتق بلالا من ماله. رحم الله عمر يقول الحق وإن كان مرا تركه الحق وما له صديق. رحم الله عثمان تستحييه الملائكة. رحم الله عليا اللهم أدر الحق معه حيث دار. رواه الترمذي مختوم بالراء. عن أبي رزين رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رؤيا المؤمن جزء من 46 جزءا من النبوة وهي على رجل قائم ما لم يحدث بها وإذا حدث بها وقعت. رواه الترمذي رحمه الله مختوم بالتاء. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تجدون من خير الناس أشدهم كراهية لهذا الأمر حتى يقع فيه. متفق عليه مختوم بالياء. عن علي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا علي 3 لا تؤخرها الصلاة إذا أتت والجنازة إذا حضرت والأيم إذا وجدت لها كفوا. رواه الترمذي رحمه الله مختوم بالواو. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم 100 مرة. متفق عليه مختوم بالراء. عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال
رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يشرب قائما وقائدا. رواه الترمذي رحمه الله مختوم بالدال. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دخلت الجنة فسمعت فيها قراءة فقلت من هذا؟ قالوا حارثة بن نعمان كذلكم البر. رواه أحمد مختوم بالراء. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال رمل رسول الله صلى الله عليه وسلم من الحجر إلى الحجر 3 ومشى 4. رواه مسلم رحمه الله مختوم بالراء. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عمرة في رمضان كحجة معي. رواه مسلم مختوم بالياء. عن عمر رضي الله تعالى عنه قال رآني النبي صلى الله عليه وسلم وأنا أبول قائما فقال يا عمر لا تبل قائما فما قلت قائما. رواه الترمذي رحمه الله مختوم بالميم. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يغرس غرسا أو يزرع زرعا فيأكل منه طير أو إنسان أو بهيمة إلا كان له به صدقة. متفق عليه مختوم بالقاف. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الخراج بالضمان. رواه البخاري رحمه الله مختوم النور. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الحبل. رواه الترمذي مختوم بالله. ألف حبلة رأي ألف مقصورة. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أمن الإمام فأمنوا فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه مختوم بالباء. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. رواه مسلم مختوم بالياء. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اعتدلوا في السجود ولا يبسط أحدكم ذراعيه انبساط الكلب. متفق عليه مختوم بالباء. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال البركة تنزل في وسط الطعام فكلوا من حافتيه ولا تأكلوا من وسطه. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه مختوم بالطاء. عن علي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلحة والزبير جاراي في الجنة. رواه الترمذي رحمه الله مختوم بالنور. عن جابر رضي الله تعالى عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المحاقلة والمزابنة والمخابرة وعن الدنيا ورخص في العرايا. رواه مسلم مختوم بالهمزة. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول في بعض صلاته اللهم حاسبني حسابا يسيرا. فلما انصرف قلت يا نبي الله ما الحساب اليسير؟ قال أن ينظر في كتابه فيتجاوز عنه إنه من نوقش الحساب يومئذ يا عائشة هلك. رواه أحمد رحمه الله مختوم بالكاف. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف أنتم إذا نزل ابن مريم فيكم وإمامكم منكم رواه الترمذي رحمه الله مختوم بالميم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت متفق عليه مختوم بالتاء. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تنكح المرأة لأربع لمالها ولحسبها ولجمالها فاظفر بذات الدين تربت يداك متفق عليه مختوم بالكاف. عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت كان أكثر أيمان النبي صلى الله عليه وسلم لا ومصرف القلوب رواه ابن ماجه رحمه الله مختوم بالباء. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كان أبو طلحة رضي الله تعالى عنه أكثر الأنصار بالمدينة مالا من نخل وكان أحب ماله إليه بيروحة وكانت مستقبلة المسجد وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل ويشرب من ماء فيها طيب فلما نزلت هذه الآية لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون قام أبو طلحة رضي الله تعالى عنه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن الله تبارك وتعالى يقول لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وإن أحب الأموال إلي بيرها وإنها صدقة لله تعالى أرجو برها وذكرها عند الله تبارك وتعالى فضاعها يا رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث أراك الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك مال رابح وقد سمعت ما قلت وإني أرى أن تجعلها في الأقربين فقال أبو طلحة رضي الله تعالى أفعل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقسمها أبو طلحة رضي الله تعالى في أقاربه وبني عمه متفق عليه مختوم بالميم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا رواه مسلم رحمه الله مختوم بالراء. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع ورب قائم ليس له من قيامه إلا السهر رواه ابن ماجه مختوم بالراء. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رب أشعث مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره رواه مسلم رحمه الله مختوم بالراء. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الركن والمقام ياقوتتان من يواقيت الجنة رواه الترمذي مختوم بالنون. عن سمرة رضي الله تعالى عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن التبتل رواه الترمذي رحمه الله مختوم بالله. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حسد إلا في اثنتين رجل آتاه الله القرآن فهو يتلوه آناء الليل وآناء النهار ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار متفق عليه مختوم بالراء. عن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة بضحيان وعليه حلة حمراء فجعلت أنظر إليه وإلى القمر فله عندي أحسن من القمر رواه الترمذي رحمه الله مختوم بالراء. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال
الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالف. رواه الترمذي وأبو داود مختوم بالله. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله. رواه مسلم رحمه الله مختوم بالهاء. عن أبي حميد الساعدي رضي الله تعالى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هدايا العمال غلول. رواه أحمد مختوم بالله. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس المسكين الذي ترده التمرة والتمرتان ولا اللقمة واللقمتان إنما المسكين الذي يتعفف. متفق عليه.